في إطار الاحتفال بتدشين فضائين، أحدهما خاص لنشاط الصرافة الإسلامية والآخر خاص بتمويل المؤسسات الصغيرة جدا والمتوسطة والمؤسسات الناشئة، وهذا على مستوى وكالة شلف ذات الرمز 123. فيما يخص التمويل تاع شركات صغيرة وناشئة، احنا كاين هناك برك يعني تأكيد إذا كان الملف يكون كامل، يعني في ظرف 72 ساعة المواطن يعني يدي القرض تاعو. مديرين الوكالات والموظفين تاعنا ملزمون باش يستقبلوا المواطن ويعطوا له التواصل مع المواطن ويعطوا له كاع المعلومات الكافيه، ويعني يدرسوا كاع الاحتياجات تاعو. ولا كان ما كانش راضي، كاين اجراءات اللي تبدا تمشي، يعني باش حتى يعني الطلبة تاعو يكونوا يعني تلبية على الطلبة تاعو.